السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة تعلم مع مريم. إذا اليوم نشوفوا لا سيمين 6 متفقين لي ماروكان دو موند، مغاربة العالم. دونك عندنا هنا ليكسيك. Dans chaque liste, range les mots dans l'ordre alphabétique en les numérotant de 1 à 4. Donc c'est une liste, la deuxième liste, la troisième liste et la quatrième liste. Chaque liste contient 4 mots. Les mots on doit les ranger dans l'ordre alphabétique. خاصنا نستفوا ونرتبوا هاد الكلمات في الترتيب dans l'ordre alphabétique. متفقين؟ مع احترام A B C D، يعني وحنا غاديين بحال هكا بالترتيب. كيفاش غادي ندير؟ واش غادي نعاود نكتبهم؟ لا، غادي نكتب حداهم الاولى، نكتب حداها واحد، دوزيام 2 3 اي 4. صافي يلا. دونك هنا هادو كاينه ا، شكون اول وحده؟ هي ا، وكاينه غير ا وحده، اذا هذه هي الاولى. من وراء ا شنو كاين؟ كاينه بي سي، دونك كاينه سي، تبع سي دي او، دونك او هي الثالثه، وعاد اف. دونك اربر شجره، سوريز حب الملوك، اسباس اسباس مساحه، فارين طحين. دونك هنا هادو كاملين كيبداو بفي. من كيكونوا كاملين كيبداو بحرف واحد بلاتر وحده كنمشيو نشوفوا لا لتر الثانيه. دونك الثانيه كاينين هادو بجوج فيهم ا، بجوج فيهم ا. نشوف الثالثه، هنا كاينه ال وهنا كاينه سي. شكون اللي كيسبق؟ ا بي سي، كتسبق سي عاد ال. اذا هذه سي لا بروميير وهذه سي لا دوزيام. فهمتوا معايا مزيان؟ نزيد نشوف عاوتاني. هاد جوج، هذه فيها او وهذه فيها اي. شكون اللي كيسبق؟ كتسبق او. اذا هذه سي لا تروازيام وهذه سي لا كاتريام. نمشي اللي من وراها. عندي هنايا سوليل، دونك اس و ام و ان و بي. شكون الاول؟ دونك اول وحده كاينه هي ام، دونك نقولوا ام ان او بي كيو ار عاد اس. دونك ام ان او بي كيو ار اس. دونك سوليل الشمس، مير البحر، نورير يغذي، باليت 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 بحال باليت ديال الصباغه مثلا، ولا باليت ديال المكياج. صافي. ليفر، لوتر، اورغان، لوميير. دونك هادو كاملين فيهم ال وهادي او. شكون اللي كيسبق؟ ال ولا او؟ كتسبق ال. اذا هادو كاملين فيهم او. نشوف الحرف الثاني، كاينه اي و او و او. شكون اللي كتسبق؟ ا بي سي دي او اف جي اش اي. دونك اي جي كا ال ام ان او او بي كيو ار اس تي يو دبليو او. دونك هذه الثالثه، بقات هذه هي الرابعه. صافي. Je passe l'exercice 2. عندي lis cet extrait du dictionnaire puis réponds aux questions. هذا واحد l'extrait، يعني مقتطف من الديكسيونير، نقراه ونجاوب على الاسئله. دونك عندي هنا coiffeur، coiffeur ولا coiffeuse، c'est un nom كيمثل لي لا بيرسون دون لا بروفيسيون اي دو كوافي لي شوفو. هو الشخص اللي المهنه ديالو انه يكوافي لي شوفو، يقاد لي شوفو، دو لي كوبي يقطعهم. وهنا عاطيني اكزامبل، جيسي ايتالي شي لا لو كوافور. جيسي مشات لعند كوافور. هنا عندي كوافور وهنا عندي كوان. صافي. وهنا عندي ا بي سي دي اكسيتيرا. وهنايا ديري اللي بالحمر على السي، حيتاش تو سامبلومون هاد الصفحه كتعطيني حروف اللي كيبداو بالسي. quel est le mot repère dans cette page؟ le mot repère هو الكلمه اللي كتكون في الاول ديال لا باج، هي كوا فور. quel est quels sont la nature et le genre des mots coiffeur؟ هاد le mot coiffeur شنو هي la nature et le genre ديالو؟ كنقول la nature ou le genre، واش un nom، متفقين؟ واش اسم؟ كوافور ماشي كوافور، كوافور اللي هي هادي. دونك لا ناتور ديالو سي ان نون. كنقول لا ناتور واش نون ولا فيرب ولا ادجكتيف، ولو جونغ ديالو يعني واش مذكر ولا مؤنث. دونك هنا كاينه اف. دونك هنا باش عرفتها نون، حيتاش كاينه هنا ان هي نون و اف هي فيمينا. دونك سي ان نون فيمينا، واحد الاسم مؤنث.
Combien de sens a le mot coiffure? دونك coiffure شحال من معنى عندها جوج، حيت هنا كاتبين واحد وجوج. Elle a deux sens. حيت هنا كاين واحد وجوج. واحد هي لا مانيير اكسيتيرا، هنا élément de متفقين. Relève et recopie le premier sens du mot coiffure. استخرجوا ليا وكتبوا ليا اول معنى لي coiffure هو هذا. دونك هي manière dont les cheveux sont coupés ou peignés. Point. اما هاد مامان a décidé de changer de coiffure. ماما اختارت انها تبدل لا كوافور ديالها، يعني المشيطه ديال الشعر ديالها قررت انها تبدلها. دونك هذا سي ان اكزامبل. حنا طلبوا مني هنا شنو؟ ريكوبي لو بروميير سونس، المعنى الاول، بلا ما نكتب انا ليكزامبل. صافي. دابا غادي ندوزو لا بارتي دو غرامير. الغرامير عندنا سولين لو جروب سوجي، جي سي هي لو جروب سوجي اي انكادر لو جروب فيربال. دونك خصني مسطره. Pardon. دونك ناخدو مسطره. شنو غادي نديرو؟ غادي نسطرو على لو جروب سوجي وندورو على لو جروب فيربال. علما ان الجمله كتكون من فعل، كنقلبوا على الفعل. داكشي اللي قبل الفعل هو لو جروب سوجي، اللي من وراء الفعل وداكشي اللي من وراء هو لو جروب فيربال. Donc le journaliste interview le scientifique مشهور. شنو كيدير لو جورناليست؟ انترفيو هي لو فيرب. اذا من انترفيو لداكشي اللي من وراه، بلا ما تحقوا في ضفاري وتبداو تقولوا لي الصباغه انا غير الوقت باش نسجل لكم فيديو راه ما كاينش. دونك انترفيو لو سيانتيفيك مشهور. اذا هنا غادي اونكادري هادي. انا قلت بحال هكا حيت بزاف تيبقاو نقي ضفارك خادي وهذا، الوغ كو ماشي شغلهم. كنقولها لكم ونعاودها، ماشي شغلهم. دونك انا هنا باش نشرح معكم هادشي باش تفهموا، واهم حاجه هي تفهموني، تفهموا شنو كنقول، شنو كنشرح، تفهموا الدرس، تمشيو للقسم وانتم فاهمينه. اما الضفار يكونوا مقادين ولا ما مقادينش، مسخين ولا نقيين، ما عنده باش تفيدكم هادي وما عندها باش تضركم كذلك. دونك كل واحد يحترم داكشي اللي عليه واللي ماشي عليه، واللي شغله واللي ماشي شغله، تو سامبلومون. وسمحوا لي بزاف. دونك داكشي كيكون قبل هو لو جروب سوجي. اذا نسطر على لو جورناليست. متفقين؟ لو جورناليست هو الصحفي. شنو كيدير؟ كي انترفيو، يعني كيطرح اسئله. متفقين؟ لو سيانتيفيك مشهور. il pense toujours à leur pays d'origine. كيفكر دائما بالبلد، البلد الاصلي ديالو. متفقين؟ البلد الاصلي ديالو. دونك il pense toujours à leur pays d'origine. il هم بزاف كيفكروا دائما في البلد الاصلي ديالهم. اذا شنو كيديروا؟ كيفكروا بونس هي لو فيرب. اذا من بونس للاخر كامل سي لو جروب فيربال. نسطر عليها اونكادريها، وهذه نسطر عليها هي لو جروب سوجي. Les visiteurs admirent les créations de l'artiste. Les visiteurs هما الزوار. admire اعجبوا باش بلي كرياسيون، بالابداعات ديال الفنان. اذا admire les créations de l'artiste هما لو جروب فيربال، وهادشي اللي بقى هو لو جروب سوجي. Les émigrés rentrent dans leur pays chaque été. Les émigrés اللي هما المهاجرون كيرجعوا للبلاد ديالهم كل صيف. اذا rentre كيرجعوا للبلاد ديالهم كل صيف هي لو جروب فيربال، وداكشي الاولاني هو لو جروب سوجي. نسطر عليه بحال هكا. نجاة فالو بالقاسم est directrice de l'organisation non gouvernementale ONE depuis mars 2020. إذا نجاة فالو بالقاسم هي لو جروب سوجي. وهادشي كامل اللي بقى
هي المديره ديال المنظمه اكسيتيرا، هو لو جروب فيربال وغادي نكادريه بحال هكا. شفتوا معايا السؤال جوج indique si la phrase est au passé au présent au futur. غادي نقولوا واش الجمله راها في الماضي ولا في الحاضر ولا في المستقبل. غالبا في الجمله كيكونوا كيكونوا دي زانديكاتور. لي زانديكاتور هما اللي كيوريوني هاد لا فراز اين طون هي. دونك اول حاجه حنا نقلبوا على لي زانديكاتور. دونك nous célébrons la fête de l'indépendance. غادي نديروا la fête de l'indépendance le 11 janvier prochain 11 يناير المقبل. دونك كاينه prochain مقبل، وهذه سي ان انديكاتور. ملي كنقول prochain مقبل يعني راني كنهضر على شي حاجه جايه، يعني كنهضر على الفيتور. ثانيه nous sommes arrivés à l'aéroport hier soir. وصلنا للايروبور البارح في العشيه. صافي البارح في العشيه. ملي كنقول البارح في العشيه يعني راه شي حاجه دازت، سي دو باسي. متفقين؟ دونك او بروشين فاكونس في العطله الجايه. اذا هذا سي ان انديكاتور كيعني لي شي حاجه اللي غتجي في المقبل في المستقبل. دونك سي دو فيتور، في العطله الجايه. il raconte aujourd'hui ses souvenirs d'enfance. كيعاود اليوم الذكريات ديال الطفوله ديالو. il raconte aujourd'hui. شنو هي aujourd'hui؟ هي اليوم. ممكن نقول اليوم راه شي حاجه راه دابا، راه دو بريزون حاضر، ماشي كيعاود البارح اللي غادي يعاود غدا. autrefois شحال هادي il y avait pas de voiture، ما كانوش السيارات. اذا سي دو فيتور، راه كنهضر على الماضي. وبهذه الطريقه تكون سالات الفيديو ديال اليوم. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا فيها. الا عجبتكم الفيديو ما تنساوش تخليو لايك، تابوناو في لاشين. نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.